شوفي صاحبتي، اليوم عندي فكرة جنونية باش نضحكوا في الصف. بصح انتي دايما عندك افكار مجنونة. اخي، لازم نعملوا تجربة القدرات الخارقة قبل الدرس. قدرات خارقة؟ يعني راح نطيروا ونخرجوا فقاعات؟ واش لازم نديروا بالضبط؟ انتي تبعيني وشوفي، بصح لازم نوصلوا للقسم قبل الاستاذ. انت كي معولة تجرينا اليوم، يلا ونشوف واش كي ديري. انا شفت هادي واسراء رايحين يجروا، يلا نتبعوه ونشوفوا واش راهو باغيين يديروا. اين ديك؟ لا اسراء عندها شي فكرة مجنونة كيفها. الصح ما نعرف كاع واش المصيبة راهو باغيين يديروها اليوم. مهم يلا نتبعوه. اسراء، اني شاكه انس وادم راهو تابعينا. اي حسبتونا ما فقنا لكوش، علاش راكو تتبعونا؟ شكلنا تمسكنا. Oh my god. ناكو رايحين تجرو، قلنا نتبعوكم نشوفوا واش راكو باغيين ديروا. كيما العادة، l'essentiel تنضموا للشله ولا لا؟ واش كيما العادة؟ علاه واش راكو باغيين ديروا نتوما؟ يلا وسكتوا. اها ها احنا وصلنا، واش نديرو درك؟ يلا نخبو كاع كراطي بصحابنا، زعما مقلب. والله ما تحشمي، دوك مساكين يقعدوا يحوصوا الكراطيبهو. Normal، في التالي دوك نقولوا له. ايوا يلا نتكلوا على ربي ونبداو. ما غاديش يلقاو محافظهم بسهولة. اي هادي انت راكي تضحكي بزاف، عندك تضحكي وتخسري المقلب ان شاء الله. اي جماعة، ما لقيتش محفظتي. حتى انا، وراه كرطابي؟ شكون زعما باغي يدي المحافظ نتاعنا؟ اي اسكتي. سرقولي كرطابي. What? وربي، يلا نقولوا له صاي، خبشت القسم راه بدات تبكي. باغية نقول لكم حاجة، caméra cachée تخلع الغاشي. واش كيفاش زعما نتوما راكم مخبيين الكراطيب؟ والله ما تحشموا، جيبوا الكراطيب. صباح الخير تلاميذ، يلا قاع دخلوا الادوات في المحافظ، عندكم فرض. Oh my god.